الدرس الأخير تدريبات على ما سبق. جيم فتحة جا، زا فتحة ألف مد زا، همزة فتحتين أن، جزاء، الملائكة، همزة كسرة نون شدة إن، نون فتحة ألف مدنا، إنا، همزة فتحة عين سكون أع، طا فتحة يا سكون طي، نون فتحة ألف صغيرة نا، كاف فتحة كا، إنا أعطيناك، إلينا هم، خا فتحة يا سكون خي، را فتحتين رن، خيرا، يا فتحة يا، خيرا يا، را فتحة را، خيرا يرى، ها ضم واو صغيرة هو، خيرا يره، خيرا يره، شرا يره، شرا يره، ميم كسرة يا سكون مي، قاف فتحة ألف صغيرة قا، ميقا، تا فتحتين تن، ميقاتا، يا فتحة واو سكون يو، ميم فتحة ما، ميقاتا يوم، فمن يعمل، يا فتحة واو سكون يو، ميم فتحة ما، يوم، همزة كسرة إي، يومئ، ذال كسرتين ذن، يومئذ، يا فتحة صاد سكون يص، دال ضمادو، را ضم نون شدة رن، نون فتحة ألف سكون نا، يومئذ يصدرن، سين ضماسو، يومئذ يصدر الناس، ميم كسر را شد مير، را فتح با شد رب، با كسر بي، من ربي، كاف فتح ك، من ربك، را فتح را، سين ضم واو سكون سو، رسو، لام ضمتين ميم شد لم، ميم كسر مي، رسول مي، نون فتحة لام شد نل، لام فتحة ألف صغيرة لا، ها كسرة هي، رسول من الله، صحفا مطهرة، صاد فتحة فا شد صف، فا فتحتين لام شد فل،
لام فتحة ألف سكون لا. صفا لا. صفا لا يتكلمون. قلوب يومئذ واجفة أبصارها. سين كسرة سي. را فتحة ألف سكون را. سرا. جيم فتحتين جن. سراجا. واو فتحها شدة وه. ها فتحة ألف سكون ها. وها. جيم فتحتين جن. سراجا وهاجا. سراجا وهاجا. وأنزلنا أكلا لما. وتحبون المال حبا جما. غثاء أحوى. معتد أثيم إذا تتلى. نارا حامية تسقى من عين آنية. نارا حامية تسقى من عين آنية. ميم فتحة ميم سكون مم. با فتحة با. من با. خا كسرة خي. من بخي. لام فتحة لا. من بخيل. لام فتحة لا. يا ضم ميم سكون يم. با فتحة با. لا ينبى. ذال فتحة نون شدة ذن. نون فتحة نا. لا ينبذن. من بعد. من بين الصلب. لام فتحة لا. نون فتحة سين سكون نس. لنس. فا فتحة فا. لنسف. عين فتحة ميم سكون عم. لنسف عم. با كسرة نون شدة بن. نون فتحة ألف سكون نا. لنسفعا بالنا. صاد كسرة صي. يا فتحة يا. تا كسرتي. لنسفعا بالناصية. بذنبهم. ميم ضمام. طا فتحها شدة طه. ها فتحها. را فتحها را. مطهرة. تا كسرة ميم سكون تم. با كسرة بي. مطهرة بي. همزة فتحة يا سكون أي. دال كسرة يا سكون دي.
مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة هم فيها لكم دينكم ولي دين إن ربهم بهم ترميهم بحجارة لام فتحة لا ها ضم ميم شدهم ميم فتحة ألف سكون ما لهم ما يا فتحة يا شين فتحة ألف مد شا همزة ضمة واو سكون أو نون فتحة لهم ما يشاءون مما همزة فتحة لام شدة ال لام فتحة ألف صغيرة لا ها ضمة ميم شدة هم ميم فتحة ما اللهم تمت بالخير.